الغوالي، شوفوا اول ما طبيت العراق ونزلت من الطيارة وين رحت. اي هو والله. هو؟ اي مكوغر. هذا علي هنا. نادى زيد صديقي وقال له اكو شخص بالسيارة يريدك. سلام. شاي شاي صح. شو اخبارك؟ مشتاق لك هواي. لا هيك هيك ليش هيك عبد الله؟ والله مشتاق لك. ليش هيك؟ شلونك يا بطل؟ يعني لا يشوفك. ما يخالف. مشتاق لك. اي والله مشتاق لك هواي. لك عين عبد الله مو هيك.